السلام عليكم. الموقع ديال الكاف اعلن ان كاس افريقيا في المغرب غادي تكون من شهر ديسمبر 2025 الى شهر فبراير 2026، ليكذب الاخبار الرائجه، الاخبار الاتية من مصر وكذلك الاخبار التي تروج من العالم الاخر. قالوا بان المغرب غير مستعد وان المغرب يبني ملاعبا. هادشي اللي قال الاعلام الجزائري، قال لك سيدي ان المغرب كيبني ملاعب فخمة وملاعب ضخمة وملاعب راقيه، ولكن واش غنشاركوا ولا ما نشاركوش حتى يقولوا لنا منين جايبين الفلوس باش كيبنيو الملاعب. قال كيشموا ريحه الحشيش. باش انا قلت لكم الجزائريين عندهم النيف، يعني سلالة السنجوق العثماني. المغرب أولا ولا غالب إلا الله، عاش المغرب ولا عاش من خانه. يعلم الله كم أحبك يا وطني، ويعلم الله كم أدافع عنك يا هذا الوطن. لا تحرمنا من الإعجاب متابعة الحساب. الكراغلة سيدي قال لك بأن المغرب ما غاديش ينضم وكأس إفريقيا غتأجل، وحتى الملاعب ديالو ما عملين يجيب فلوسها. ودخلوا المصريين في هذا الشيء وسربوا واحد الخبر، قال لك سيدي مادام أن الفيفا هي اللي تتنظم كأس العرب، وبان من 1 حتى 18 غادي يكون كاس العرب، وبان 18 غتبدا كاس افريقيا في المغرب، فما على المغرب الا انه يؤجل كاس افريقيا. بيني وبينكم القيمة ديال كاس العرب واش نضاهيوها مع كاس افريقيا؟ هذا هو السؤال. السؤال هو كاس افريقيا اخواني اخواتي اللي غتجرى في المغرب راه ما يمكنش تضاهيها الا انك تحطها وتكلاسيها اما مع كأس أوروبا أو لا تقربها من كأس العالم اللي جرات في روسيا ولا اللي جرات في ألمانيا ولا جرات حتى في جنوب إفريقيا. لأن المغرب غادي يقدم واحد البروفا لإفريقيا، المغرب غادي يقدم ملاعب من الطراز العالي. وحنا كنشوفوا الملعب ديال الرباط فين وصل، وكنشوفوا ملعب فاس تقدمت فيه الأشغال، ما نهضروش على ملعب مراكش وملعب أكادير وملعب طنجة حتى هو. المغرب قال لهم اسيدي الا ما كفاكم 6 الملاعب حنا بغينا نديروا 9، بغينا نجيبوا ملاعب ديال وجده والجديده ومكناس والزمامره وخريبكا واد نجيبوا ملعب ديال، المهم نجيبوا لكم ملاعب ديال بني ملال. راك شوف ملاعب عندنا موجودة الا بغيتو تنظموا كاس، ولا نضربوا ليه على ملعب ديال نهضة بركان. بالمناسبة نهضة بركان تاهلات على راس المجموعة في كاس الكونفدراليه المباريات القادمة، وفرصكم بان اليوم حنا كننتظروا اما الفرق الجزائرية تلعب معنا وتقبل الخارطة المغربية كاملة مكموله وفق سلي العديان، واما غادي نسحبوا امام اتاي الدحميس في العشية ديال الخميس امام نهضة بركان. وحنا كنا معولين عليك عريس وعتقلوك البوليس في مطار الهواري بومدين. اخوان والاخوات، هي مجموعة ديال الاحداث غادي تكون مع العالم الاخر. غير بغيت نقول لكم في هذا الخبر بان الكاف، اقولها واكدها، موتسيبي لبستوه السلهام وعطيتوه ما عطيتوه وتخليتوه فيه باش يعطيكم كأس افريقيا 2025. أكد الكاف بأن كأس افريقيا في موعدها في المغرب. فروسكم بأن كأس افريقيا في الموعد ديالها، إلا ما كانش فروسكم هانا درت لكم. غير بغيت نقول لكم بأن الشان جرات القرعة ديالها، غنديروا عليها فيديو، ولكن المغرب تدخل وقال لهم شوفوا مادام أن الملاعب ديال كينيا وحنا ما غاديش ننظموا كأس افريقيا في الصيف، خليو كينيا، خليو هاد الدول هادو تنظم كأس افريقيا للمحليين في الصيف. قالوا لا يسخر سيدي غادي ننظموا كأس افريقيا في الصيف. غير هي راه ماشي كنكلسوا حنا الكاف، لا حنا عندنا قرارات في الكاف، ولكن اللي يستحق شي حاجة يديها. غادي نعاودوا نرجعوا نقولوا لكم بان كأس افريقيا في الموعد ديالها في المغرب، وان المغرب كيبني الملاعب ديالو، وبان المغرب طيح الملاعب ديالو. عقلوا على هذه مزيان، وخدا كأس تنظيم كأس افريقيا من الجزائر. في رعاية الله رفقة هشام خضري. لا تنسوا أن المغرب أولا ولا غالب على الله. ما تنساوش أن الخريطة ديال المغرب تزين قميص نهضة بركان. ما تنساوش بأن المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. دخلتي لنا هذه في هذيك، المهم الصحراء مغربية. الله يعاونكم، إلى اللقاء.